عليكم، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الطاجين صراحه تعجبني الحوت تعرفوا. وفي المغرب لقيت هذا الفرخ ولا ما عرفت شنو تيقولوا ليه. هو صراحه كيجي مع البصله والزبيب بزاف، واليوم قلت غنديرو بالخضره حتى هو نجربو تيعجبني. كما شفتوا الحوته مازال جديده شعينه كتبري. عندي كما شفتوا الفرخ، وعندي خديت خيزو والبطاطا والفلفله قطعتهم كلهم دواور، حاره، قزبر المعدنوس، عندي الحامض، عندي الصوص ديال الحوت جبتها معايا، 2 حبات ديال المطيشه حكيتهم، عندي شويه ديال الهريسه، 6 ديال الدروس ديال الثوم، معلقه عامره ديال الفلفله حمراء، شويه ديال خرقوم عود، نص معلقه ديال الكمون والملحه، غندير شويه ديال الزيتون خضر، ومازال غنزيد عليه حتى الزبيب، ولكن حتى الاخر. دابا ندوزو ديريكتومون نقطعو الحوت ديالنا ونرجع معاكم. ودابا غنبدا ديريكتومون في الشرمونه. غندير الربيع ديالي هو الاول، غندير الزيت بسم الله. عندي الزيت مخلط بلديه وروميه، غندير كاع التوابل ديالي، دابا بقى لي عندي الحامض، غير الصوص ديال الحوت ندير غير شويه، واحد المطيشه نخليها ابخي من بعد. غنخلط الشرموله ديالي، عندي شويه ديال مطشه الحك، دابا نخلط كلشي. غنبدا نشرمل هاد الفرخ ديالي بسم الله، ديريكت غنشرمل وغننزل هنايا شي اناء اخر. هادي دابا نقشر غير بصله كبيره باش نديرها هي الاولى في الطاجين. بعد ما شرملت كلشي غادي نزيد هاد المطيشه على هاد الشرموله، غنزيد عليها الماء من بعد. هادي اللي نسقي بها الطاجين ديالي. دابا ديريكتومون نجيب لكم الطاجين. 2 حبات ديال البصله نقطع مدور، وغنستف ديريكتومون في الطاجين. نقدر ندير 1.5، نقدر ندير على حسب. ديريكتومون نستف لكم الطاجين. وغندير الصوص اللي شفتو معايا، غندير شويه ديال الماء، بين شي كاس ديال الماء، درت بين شي كاس ديال الماء، غنستف الفرخ ديالي. الطاجين في عليك اكيد غيجي بزاف وغيجي ميت باليده. المرقه ديالي
نكبها لي من الفوق. صافي غندير له شويه ديال الزيتون صافي. دابا ديريكتومون غادا نديرو يطيب فوق الفاخر. شفتو الطاجين ديالي ديال الفرخ، ها هو المجمر اللي غيطيب فيه الطاجين. دابا ديريكتومون درتو، من بعد ان شاء الله يطيب نرجع معكم. نغطيو الطاجين ديالنا. الطاجين ديالي طاب كما شفتوا، هو هذا جميت بلده صراحه. راه طيب فوق الفاخ، باقي فيه الروا اللي درت فيه والله هو اللي مازال كما شفتوا طاب على خاطرو، ما شدش حتى الوقت بزاف صراحه. جميت بلكم الطاجين ديالي، ها هو طاب فوق الفاخر صراحه، لذيذ واعر صراحه. جميت بلده. هذا هو الطاجين ديال الفرخ صراحه. كنت غندير فيه الزبيب مع درت فيه الزيتون، قلت حتى المره اخرى ان شاء الله نقدموا لكم طيب بالزبيب والبصله، كيكون حلو ان شاء الله. المره الثانيه نطيب لكم بحال هكاك وراه جا لذيذ. وبقى لي غنقول لكم بالصحه والراحه والى اللقاء.